او تفصيلة ماني ندوروها بعرف 40 درهم. السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنىكم تكونوا بحال ديما في احسن الاحوال، وانتم كتابعوا معايا هذا الفيديو هذا اليوم ان شاء الله يا ربي. واحد الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اكيد غادي نشارك معكم في هدايا روتين خفيف ظريف، وفي نفس الوقت غادي نديكم معايا لواحد السوق غزال هنا في الناظور. غادي نشارك معكم واحد مول التوابات اللي كيجيب توابات غزالين وخاصين بزاف بزاف ديال اسبانيا. اكيد البنات غادي نشرح لكم كل شيء بالتفصيل في الفيديو. هنا قبل ما نبداو الفيديو ديالنا نصليو على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ديالنا هنايا كنت هذا الفيديو الصراحة صورته قبل هاد اليومين اللي رجعت ما شاء الله باردة، ورجعت هيدا الشتيوه. كاين المناطق اللي طاحوا فيها الشتا، حنايا في الناظور هنا ما طاحش شي شتا، يعني ماشي بحال دارنا ما شاء الله. من كنهضر معاهم قالوا طاح لهم الشتا في الشاون بزاف بزاف. الحمد لله، اللهم ديمها نعمه. الله يرزقنا هيدا امطار الخير دائما وتكون قد النفع ان شاء الله يا ربي. صافي هنايا كما شفتوا راني كنت هنا كنجبد الحويجات ديال الصيف للبنات، وكنت صورت هيدا معاكم واحد الفيديو هيدا خفيف. كنت رتبت لهم هيدايا الماريو، درت لهم هنايا كسيوه اللي غيلبسوها في الدار، والجهة الفوقية كنت درت لهم فيها الحويجات هيدا التشكيكطات اللي غادي يديوهم هيدا يبقاو يمشيو بهم للمدرسة، والحويجات اللي كيخرجوا بهم. كيف ما كنعرفوا البنات عزيز عليهم القليب والشقليب. دابا ساعة واخا تعيا تعوطي لهم في الماريو ديالهم ضروري ما كيغونوها البنات، ما كيبقاش كيف ما كتشوفوا، لان الصراحة من الطبع ديالهم كيبغيو هيدا يلعبوا بالحويجات، كيبغيو هيدا يلبسوا عليهم ويدوروا بهم. انا بعدا عندي البنات كيعجبهم هيدا يلبسوا الكسيوات ويدوروا بهم في الدار، وانتم عارفين كنخليهم على الحرية ديالهم. ومرة هيدا نعطيو له هيدا واحد التركينه لهذا الماريو. اش غادي نقول لكم البنات، راه حتى شي حاجة ما كتبقى بلاصتها، حتى شي حاجة ضروري ما نخليو الوليدات على الخطر ديالهم باش هيدا كي ما يميلوش ويعيشوا الحياة ديالهم على الطبيعة ديالها. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا درت لهم هاد الشكيكطات هيدايا، وفي الجنب هنا درت لهم السراول والشرطيس هيدا طوالين اللي كيمشيو بهم. وصافي والداخلانين لداخل غادي ندير لهم تما الجواكط والجيبات هيدا والكسيوات اللي ما كيتعلقوش. المهم هادوك كاملين ستفتهم هنايا. وصافي هيدا باش كيجيوني حتى انا ملي كنكونوا غادي نلبس لهم ولا غيمشيو يلبسوا راسهم كيجيوهم ساهلين. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا غادي نوجد معكم واحد الغديوه خفيفة ظريفة هيدا باش نعمل معكم الطاكوس عادي البنات، كلشي كيعرف يعدلو. ما غاديش نعمل معكم شي حاجة spéciale اولا غادي نعجن معكم العجينة ديالو، لا راه كلشي عندي موجود دغيا البنات باش هيدا باش نخرج وندرك هيدا ندور على خاطري. كيف ما كتشوفوا هنا قطعت الفريت، اكيد غادي نقلي الفريت ايوا كيف شفتوا البنات غير الفريت كيتقلى. صافي غادي نقلاه دغيا. المهم كل واحد والطريقة ديالو في الطاكوس. انا درت هاد النهار بطريقة ماشي ديال الشاورما كيف ما شفتوا معايا، درت له غير الدجاج الهبره ديال الدجاج عادية. وهنا غادي ندوز كيف ما قلت لكم عندي الورقة واجدة، عندي كلشي واجد، يعني غادي نعدلو بالزربه. وهيدا نوجد لهم الغديوه ديالي باش نخرج على خاطري كيف ما قلت لكم. صافي هنا غادي نعمل واحد la sauce عادية، غادي نعمل غير شوية ديال la sauce هذاك الصوليس ديال البيتزا، حيت ما كانش عندي la sauce ديال الطاكوس في الدار. صافي غندير هيدا واحد شوية ديال الفرماج حتى بهاد الصوص البنات كيجي بنين بزاف بزاف. وهنا بالنسبة للتتبيله ديال الدجاج اللي درت، عملت له شوية ديال القزبر وشوية ديال المعدنوس شوية ديال الثومه والعطريه ديال الدجاج، يعني عملت له العطريه ديال الدجاج وجا بنين بزاف بزاف البنات. ننصحكم تجربوه بهذه الطريقة هذه. انا دائما كنعدلو بديك العطريه ديال الشاورما ونعمل، ما كنعملش فيها الربيع، وهاد النهار عملته بالربيع وجا مزيون. صافي هنايا غادي نعمل شوية ديال الفريت كيف ما كتشوفوا وشوية ديال الفرماج هيدايا وصافي. وغادي نطوي هنايا الوريقه ديالي. هنا سمحوا لي كنصور بيد واحدة البنات، هنا كانت البياسه ديال اللي كنهزو بها التليفون كانت طاحت لي وتهرست وبقيت en panne كما كيقولوا. صافي هنايا كنت كنصور لكم، والله الا البنات كنصور لكم بيد واحدة. المهم قبلوا عليا كيف ما جاكم هذا الفيديو، قبلوا عليه ان شاء الله. نتمنى يكون هيدا خفيف ظريف على قلوبكم، وان شاء الله يسهل ربي وغادي ناخذ واحد البياسه اخرى، حيت بقات فيا صراحة شحال وهي معايا من ايام ما بديت اليوتيوب وهي عندي. صافي هانتوما كتشوفوا من بعد ما طيبتو كيفاش جا من الداخل. صراحة البنات كيجي معلك معلك وكيجي غزيول. وصافي غنقدم الغديوه ديالي على هاد الشكل هذا. درت معاه واحد شوية ديال الخس وشوية ديال الزيتون، اكيد الهريسه لعشاق الحار. تحياتي للناس اللي كيبغيو الحار مع الماكلة، انا كنموت على الحار البنات، غير ما كنبغيش نكثر منه حيت كيضرني في المصران بزاف، ما كنبغيش نكثر منه، ولكن كيعجبني وخصوص هيدا الا كان ساندويتش ولا كان تاكوس ولا شي حاجة ضروري خصني يكون فيه الحار، الا ما كانش فيه الحار ما كيجينيش بنين نهائيا. وصافي الغديوه ديالنا كانت على هذا الشكل هذا. نتمنى البنات تكون نالت الاعجاب ديالكم، والعصير ديالي اللي ما يخطانيش كيف ما ذكرت لكم في الفيديو السابق. هنا كيف ما شفتوا تاكوس خفيف ظريف البنات، وغادي نخرجكم معايا واكيد غادي نمتعكم ان شاء الله، نمتع عويناتكم بالحق، غير عويناتكم وصافي. كيف ما كتشوفوا الصراحة انا ما كرهت يا البنات هنايا ندي هاد التوابات كاملين كاملين كاملين، يعني اللي كنعمل يدي فيها راه كيعجبني، ولكن الله غالب خصني شكاره الفلوس نديها معاك ونمشي. صراحة الاثمنه يعني كان مناسب، ماشي كيف ما سمعتوا راه 40 درهم من الكوبو، يعني اي تقطيعه هزيتيها. كاينه اللي كتكون فيها حتى 3 المتر، وكاينه اللي كتكون فيها جوج ونص، يعني فحال باش نقولوا الطروفه البنات، يعني كاينه اللي اقل من، كاينه اللي فيها غير متر ونص، فهمتوا؟ يعني كانوا كوبو كيبيعوا اي طرف كيبيعوه ب 40 درهم، كيقول لك 40 درهم هزي اللي بغيتي. وهنايا اختكم جالسة كتختار وتخير، ما نقول لكمش يا البنات انا شي حاجة كتعلق بالتوابات كتحمقني، يعني عرفتي كنحس بواحد الحب بواحد العشق لهذا الشيء هذا. يا سلام. هنا كنتصط انايا ما عرفتش شكون هيدا كيعشق الاتواب بحالي، كيبغي هاد يعني ما عرفتش كيفاش نوصل لكم الفكرة. المهم هنا كانوا بعض الاتواب الصراحة مزيونين بزاف بزاف البنات. ليش كيصلحوا هاد التوابات البنات؟ كاينين اللي كيصلحوا الكسيوات، مثلا الكسيوات ديال الخروج، كاينين اللي تقدر تعملوا بهم لباسات ديال الدار والصابونات، يعني هادشي اللي غتقدروا تحتاجوا. هاد الثواب اللي كانوا هنايا، هاد السوق البنات سوق الجوطيه، كاين واحد السيد هنا في سوق الجوطيه معروف كيجيب هدايا توابات ديال اسبانيا، معروف هنايا في الناظور. مرة كيجيب التواب ديال الكوزينة، مرة كيجيب التواب ديال الطلامط هيدا ال séjour داكشي، مرة كيكون عنده التوابات ديال الصابونات ديال الناموسيات، عرفتو كيجيب الرفاع، كيجيب داكشي فن فن فن، والثمن دائما ناقص على السوق، يعني ناقص على السوق ديال الاتواب. ما تصيبوش عنده زعما الثمن بحال هنا بحال سوق الاتواب، لا كتصيبي دائما النقص، يعني في السوق هنايا في السوق الاسبوعي كيكون النقص. شوفوا هاد التويب شحال عجبني. المهم هنا خفت لي يكون كيتشرب، وسولت واحد السيدة قالت لي لا ما كيشربوش، حيتاش هذا اسبانيا ماشي يعني ماشي ديال المغرب، والعلم لله. المهم ضروري الانسان يشري الثوب يمشي يسبق يصبنو باش يتاكد وحيد الشك ديالو، يصبنو باش الا كان غادي يشرب قبل ما يفصلو. من الاحسن هذه نصيحة، ولا دهن المصبنه وقول لهم يفوروه لك. صافي شوفوا البنات صيبت شي تويبات، اش غادي نقول لكم، فنين فنين. مهم انا عجبوني، كنحاول اني نقرب لكم هيدايا باش تشوفوا الزويقات اللي كيكونوا فيه والالوان. المهم هادشي كامل عجبني ولكن هادو الحاجات اللي فيهم الالوان مفتوحين والالوان هيدايا موغردين وداكشي انا كيعجبوني كيعجبوني اكثر من داكشي كامل. يعني واخا كلشي كيعجبني، ولكن هادو بالخصوص كيعجبوني الاشكال فحال هيدايا ويكونوا هيدا فيه مغيضات وداكشي كيعجبوني بزاف. شوفوا هذا البنات اللي قن صابانه يجيبه شي صابانه تجي فنه. المهم البنات صابانه هي ليزار ديال صابانات موسيه. شوفوا حتى هذا البنات تقدروا ديروا به كسيوات هيدا بنيات صغارين. فن هذا عجبني بزاف البنات، والله الا عجبني هدايا. شوفوا ما شاء الله السوق كان عامر البنات، وهنا ما كنتش كنقدر نعلي الكاميرا حيت ما شاء الله كانوا نساء بزاف كيختاروا هدايا تويبات. شوفوا هذا حمقني، صافي هذا غادي نده ما نخليهش هذا. صافي غادي ننزلو حتى نشوف شي وحدين اخرين، مع بما اني كنصور بواحد اليد ما نقدرش نهزو في يدي، غادي نحطو تما حدايا. وهذا البنات حتى هو فن، شوفوا معايا على اللوينات فيه ولا الطيبات. هذا ما نخليهش. كيحمق البنات، كيحمق صراحة، مزيونين بزاف بزاف. كثرت عليكم البنات الهضرة، غير سمحوا لي وصافي. كيف ما قلت لكم انا هنا كنغطس ما نطلعش. هذا مزيون البنات، هذا عرفتو الثوب ديالو كيرتعد حرش، ماشي من داك الثوب اللي كيشرب، لا نهائيا، جا مزيون حتى هو واقيلا بانت لي فيه. المهم انا غادي نحطو ونشوف ديك الساعة شحال غادي يجيني يعني في الثمن اللي نقدر نده ولا نقدر نحيدو نقصو. شوفوا مزيون في هيدايا داك النقيطات، هو في الحمر، تقدر هيدا نعملو به لباس من الدار يجي مزيون البنات. وهذه هذا ديال صابونه هذا. المهم هانتوما كتشوفوا يعني كنبغي نصور لكم كلشي، ولكن الناس قدامي. المهم حاولت اني نقرب لكم اللي بغات هيدا شي حاجة، وخاصة البنات اللي ساكنين هنا في الناظور ولا البنات اللي في وجده اللي كيجيو يتقدموا من الناظور. شحال كنتلقى ما شاء الله ديال بنات وجده هنايا في الناظور كيجيو هيدا خصيصا هاد السوق هذا ديال الشوطيه، حيت معروف هاد السوق بزاف بزاف، كيجيبوا فيه بياسات مزيونين لا من بالي ولا من بياسات هيدايا الا كانوا كيبيعوا الحاجة ديال اسبانيا. صافي كيف ما كتشوفوا كنبغي نعلي يدي، ولكن صراحة الناس ونخاف هيدا نحرج شي واحد معايا وداكشي. المهم باش يبقى كلشي على الخاطر ديالو. نتمنى البنات يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وكيف العادة الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بال like والاشتراك في القناة. البنات اللي ما شاركينش معايا اشتركوا في القناة، حيت عندي بزاف ديال المشاهدة من الناس ما مشتركينش في القناة. نتمنى منكم انكم تشتركوا معايا في القناة. المهم واحد الزر احمر لتحت ديروا فيه abonner، الله يحفظكم، باش هيدا تكبر العائلة ديالنا وتكبر القناة ان شاء الله يا ربي. ودمتم في رعاية الله وحفظه. شوفوا هاد اللوينات البنات، شوفوا. يلا قلت غادي نسالي معكم الفيديو ساعة ملي شفت هاد اللون اكيد غادي نهضر، حيت هذا غادي يعجبني، بغيت نوصلو لكم. وصافي كيف ما شفتوها هما النساء ما شاء الله، راه كل وحده كتهز.